الوليدات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا لاباس وعلى خير. اليوم رجعت لكم فيديو جديد، هذا la vidéo التغيير اللي درت في غرفة ديال ولدي. صراحة جا زوين. المهم بالنسبة لي انا صراحة جاني زوين، وشوفوا نتوما بالنسبة لكم كيجيكم. المهم البنات، كما كيقولوا ما نكونش ثقيلة على قلوبكم. نقول لكم حاجة وحده، انا صراحة اللي قدرنا عليه واللي قدرت عليه راه حنا درناه، واللي في جهدنا حنا درناه الحمد لله. اللهم لك الحمد، راضي كل الرضا على حياتي اللي كنعيشها، هذا هو الاهم، راضي كل الرضا على حياتي اللي كنعيشها، اللهم لك الحمد، بعويناتي برجيلاتي بصحيحتي، هذه هي الدنيا الحمد لله، اللهم لك الحمد. حسن من الناس وكفس من الناس، اللهم لك الحمد. ديما البنات حمدوا الله وشكروه على النعمة اللي عطاكم سيدي ربي، هي العوينات ديالكم، الشوف ديالكم، السمع ديالكم، صحيحتكم، جهدكم، طاقتكم، صوتكم، بزاف د الحوايج، وانك معايا وباقا كتسمعيني كتشوفيني. قولي الحمد لله، قولي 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 الحمد لله، خليها في commentaire، قولي اللهم لك الحمد، الحمد لله على كل حال، يعني في كل الاحوال اللهم لك الحمد. هادشي اللي بغيت نسمع منكم كاملين. كبيدات ما تنساونيش من بزاف ديال les likes. كنتمنى ان هاد la vidéo وصل بزاف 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 ديال les likes. صراحة متحمسة ن partager معكم هاد الفيديو، حيت انا براسي كيعجبوني هاد الانواع ديال هاد الفيديوهات. كنتمنى ما تبخلوش عليا، وهاد la vidéo هذا على الاقل يوصل لواحد K من les likes وكذلك ديال المشاهده. المهم كنتمنى كتاب ما كتبش ما عنديش مشكل. المهم الكبيدات ديالي ها نتوما معايا، بقاو من الاول حتى الاخر تشوفوا المراحل اللي داز منهم la vidéo، وهانتوما معايا وهانتوما معايا. المهم بقاو معايا. ايوا الكبيدات تعالوا اختي، تعالي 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 تخملي معايا هاد الروينه هادي اللي هنايا وهاد الحالة هادي. الحمد لله الحمد لله. تعالي اختي تشوفي على روينه دزت منها. المهم كنوريكم البنات كيفاش كان الغرفة ديالو، حالتها البنات الصراحة كانت حالتها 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 واحد الحالة لا اله الا الله. الصباغه حالتها داك الخضار وكلشي مقشر، والبيبان خضرين وحتى هما مقشرين. الصراحة الدار تنقات، شوفوا الصباغه، هي الصباغه بوحدها نقاتها وحق الله العظيم. من بعد تشوفوا معايا الفيديوهات الاخرين، تشوفوا البلايص اللي صبغت وتشوفوا كيفاش هما تنقاو. المهم الكبيدات ديالي هنايا اول حاجة درت هي دزت انني نحيد الحوايج منه، الفراش منه والغطا منه بطبيعة الحال. دوك الغطا اللي حاطه غير اللي كنتغطاو بهم هكا لا جا شي حد وحنايا وداك الشيء. هنايا راه دزت كنجمع هنايا الغطا وكلشي، وجالسه كنحلف هنايا على عمار. ما شنو كنت جالسة كنحلف عليه. المهم البنات حيدت هنايا الروينه كاملة اللي عليا، وكنقي بالحاجة بالحاجة، ونيشان كندوز الحاجة نطربها في واحد الجيب، ما غير ماشي غير اللوح، حيت باقا دايزه تابعاني تماره. وها نتوما معايا. وصافي البنات من بعد ما خويتو كيف ما شفتو، حيدت هذيك الروينه اللي كانت، وجيت هنايا عاوتاني كنحيد هاد الخشب هادو كلشي البنات اللي حيتو، ما خليت حتى شي حاجة في الدار. ومن بعد غادي تشوفوا الفيديوهات ان شاء الله، كلشي حيدتو ما خليت والو. هنا جا محسن، حيت محسن كان عنده شي شغل ومشى يقضيه في الصباح من فاق مع 8، وانا نط وبديت كنجمع بما جا هو. هنايا راه جا، بدا تيقول لي جيبي لي السلعة اللي غادي نخدم بها وداك الشيء، اري حدايا هنايا وباش نبدا نخدم. المهم بديت تنحط له داكشي حداه، وهو مشى كيجبد في الدوزان ديالو اللي لحت ليه في السطح. المهم حيدت عليا البنات ديك الروينه. من بعد غادي كما قلت لكم غادي تشوفوا كلشي. هنايا البنات راه داز بدا كيصباغ كيف ما شفتوا، الصراحة تا هو ضراب تماره وما بقاش كيستريح. تخيلوا والله القاسه، علاش كنقول لكم الله يسمح لينا من الوالدين. عرفتي راه جا، المهم كان خدام، والنهار اللي كيستريح فيه ياك، النهار اللي كيستريح فيه صباح نيشان في التمار، يعني الصباح كان عنده شي وراق، خرج مع عمار، دا عمار للمدرسة، ومن تما مشى كيقضي الشغل ديالو. جا مع 11، جا نيشان لقاني في الروينه وبدا في تماره. تخيلوا دازت عليه ودازت عليا بجوج من الصراحة، يعني مبقاش كاع كيستريح، يعني كيجلس من الخدمة كيدير شي حاجة في الدار، كيجلس من الخدمة كيدير شي حاجة في الدار. المهم راه دار فوق جهدو الصراحه. هنايا راه هو اللي صبغ راسو كيف ما قلت لكم، هو اللي اختار هاد الالوان. شوفوا كيف جا البيت، صراحة بان زويون من بعد ما تصبغ. وانتم البنات دابا فراسكم، دابا راه كيجيكم الفيديو ما عرفتش شحال تكون فيه من دقيقه، حتى راه لحد الساعة باقا كنمونطي فيه، ما عرفتش شحال يجيكم فيه من دقيقه، راه تيجيكم ساهل. ولكن هذا الشيء راه داز عليه يومين ولا 3 ايام وهو صبغ، حيت راه قلت لكم ما كانش مسالي، كيدير شوية وكيقضي شغله وفي نفس الوقت كان خدام. الصراحة دازت عليا والله العظيم حتى دازت عليا. تخيلوا يديا طابو عليا بالصباغه، بهذاك الحكان، بالجاكس، بالروينه، حيت ما تصبغش هي بيتعمر. ولكن ديما خصكم الطاقة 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 الطاقه. راه طالقه الموسيقى انا وجالسه نغني ونشطح ونحك، كنسى بلا راه عندي تماره باش ما نبقاش مريضه ومعصبه راسي معاها. كيف ما شفتوا حيدت هذيك الشي السلعة كاملة اللي كان يخدم بها، راني حولتها كاملة ودزت وشطبت ودزت وخويت الماء حيت الوسخ، ودزت هنايا البنات راني خويت جافيل والتيد، ودزت كنحك بالجيكس باش يتحيد داك الصباغه اللي نقطات ليا في الارض. ها انتم البنات هادشي اللي قلت لكم، دزت كنحك بالجيكس. المهم من بعد ما ساليت الروينه بجافيل والحكان وداك الروينه كاملة، دزت هنايا من موراها بديت كنفرش البيت. غنبان لكم البنات هنا كل مرة لابسه حاجة وكنلبس ونحط، حيت البنات ما نكذبش عليكم انا من دوك النوع اللي كنشقى يعني بحوايج ما مجلطينش، دوني وشورا ديما عريانه الصراحه، ديما عريانه، ما كنشقاش بالحوايج ديالي نيشان، يعني ما كنقدرش البنات. تخيلوا كل مرة نبان لكم لابسه حاجة، حيت صافي ما بقيتش قادرة. ولفت ملي كتكون عندي بخصوص الروينه كنبغي نخدم à l'aise. المهم انا دزت كنمسح له البلاكار، واخا راه برا راه حيدت له ديك النجاره ديالو وكلشي كنت مسحتها. صراحة خصني aspirateur ضروري البنات، واحد l'aspirateur دايرة boom، دايرة ضجه في المواقع التواصل. غادي نخلي لكم le lien ديالها في صندوق الوصف اللي بغات تاخذها. صراحة واعرة، انا ان شاء الله غادي ناخذ منها، واعرة البنات. انا غنخلي لكم le lien ديالها، راه فين ما كنتي كتوصلك التوصيل ديالها وزوينه البنات. هنايا البنات راه دز زعما قال لكم اختكم باغا تصايب داك المجر، راه من بعد غادي تشوفوا كان عليه خصو يلصق له يدياتو، ما لصقهمش الصراحة. ديما بنادم كيدير داكشي اللي قال له راسو، وهذيك راه كيبان لكم الباب تا هو كيتحل وكيتسد ما صايبوش. وتعكس معايا قال لك ما يصايبش المجر، هو ما عندوش داك يعني واي ما مكلفش بداكشي صايبو. انا النجار اللي كنتعامل معاه كنت كنلقاه ساد وصافي، من شفتو فحال هكاك صافي وانا ندير مناقص، قلت له غلفاي هذا، عطيت العمار ديالي، اما راه كنت نعطيه المجر اللي كان مخسرو، اللي كان déjà عنده في البيت، ما عنده لا باب لا مجر، هو اللي كنت نعطيه. كنت قلت له دير ليا فيه جوج سميتو جوج مجوره. تخيلوا ما بغاش يصايب له جوج مجوره، خلاه كيما عطيتو له خلاه، زائد على ذلك ما لصق عليه حتى يدين ما والو. المهم ما عرفتش. هنايا البنات كيف ما شفتوا دزت كان بديت صافي، بديت كلشي كنجيبوها ديال ال rangement اللي خديت صراحة زوينين، جابتهم ليا السيدة دايرين 11 درهم البنات، زوينين الصراحة، دايرين 11 درهم باش خديتهم. التوصيل مسكينه وصلتهم ليا ب10 دراهم، خديت هنايا 5 الصراحة، خصني نزيد واحد 10 وحدين اخرين ان شاء الله. خديت العمار هاد المخيده هادي ديال المهم ما عرفتش هذيك السمية والله، دوليدور دوليدور يمكن، دوليدور. صافي هنايا بديت كنصايب العمار ال couvre اللي نيت اللي كنت بارطاجيت معاكم. ها نتوما البنات صراحة غزال، شوفوا كيف كان. وشوفوا كيف ولا. اليوم غادي تشوفوا كيفاش رجع بيت عمار، اجي تشوفوه معايا. انا واخا وريتو لكم في la vidéo mais كنبغي نهضر معاكم هكا وكيجي la vidéo زوين. المهم هذه هي الدخلة ديال الباب، هذه هي الدخلة ديال الباب. هنا فين حاطه ال support، هنا الدخلة ديال الباب en face مع الباب البنات. كاين هذا البلاكار هذا، سمحوا لي تقرقيب شي مشكل. كاين الدخلة ديال en face مع الباب، درت له البنات هذا البلاكار هذا. درت له هنايا البلاكار، راه كان مسدودة انا فتحته. درت له هذا البلاكار هذا، الصراحة اللي زويون بزاف. انا نقول لكم كل حاجة والثمن ديالها البنات، غنقادو غنقول لكم كل حاجة والثمن ديالها. انا اللي اختاريت له البنات هذا الموديل. مع الوقت ان شاء الله وغادي باقي بزاف الحوايج غادي نديرهم له ان شاء الله. يعني انا درت داكشي اللي قدرنا عليه، ومن بعد ان شاء الله غادي ندير بزاف التغييرات في بيتو. يعني هنايا نقدر غادي نضيف في هاد البلاصة هادي، سمحوا لي، هانتوما البنات في هاد البلاصة هادي، في هاد الطبقة هادي غادي نقدر نزيدو واحد العصا هنا ويدار هنا حويجاتو اللي كيتعلقوا في هاد الجهة هادي او في الفوق. يعني الفوق عاوتاني راه كاين اتساع وما قد في العبار، يعني في المساحة ديالو، يعني ماشي مشكل. اما هنا اما هنا، المهم انا عجباني هنايا ندير. وغادي ناخذ له الشباكي ديال ال rangement، دوك المحافظ غادي نحيدهم، ما غاديش يبقاو تما بطبيعة الحال. غادي ناخذ له الشبيكات ديال ال rangement البنات، غادي يجيو لتحت، نغلفهم غير راسي ولا ناخذهم، راه كيكونوا خفيف كيطيحوا promotion. الماريو غتقولوا لي علاش ما صبغتيش زينب؟ انا عجبني هذا اللون، وحتى نتوما قولوا لي في commentaire اي حاجة بغيتكم كاملين، اي حاجة تقولوها لي في commentaire، اي حاجة شي حاجة ماشي في بلاصتها ولا شنو نتوما بغيتوني نزيد في البيت، خليوها لي في commentaire، حيت حتى انا راه كنستافد منكم، راه ماشي نتوما اللي كتستافدوا، حيت انا راه كنستافد من les commentaires ديالكم. وهنا هاد البلاصة هادي بقات خاويه، غادي ناخذ له ان شاء الله واحد الطاجيرات وغادي نديرهم له هنايا في هاد البلاصة هادي. وهنايا غادي يقدروا يكونوا les jouets، كتوبة على حساب، حيت هو ميت على les jouets، حيت ما خليت حتى شي حاجة من غير واحد ال voiture هي عنده هنا، حتى حاجة ما خليتها له. ها نتوما البنات في هنايا في سميتها هادي الشنطة ديالو ديال الصفر، خليتها له هنايا، كنخدها له محسن، ها يلاه خدها له محسن، زويونه. كان مشى هو وياه ديفاكتو ولا ما عرفت فين هذيك البلاصة اللي كانوا مشاو وخداها له، زويونه الصراحة والله ما عقلت. خداها له، ما عرفتش خداها له في العيد الصغير ولا العيد الكبير، والله البنات بديوش عليا. المهم تما درتها له. وهنايا البنات كيف ما كتشوفوا ديالو هنايا، كيف ما كتشوفوا درنا له ناموسيه على هاد ال face هذا، يعني ها الباب ديال البيت وهنايا الناموسيه ديالو، صراحة غزاله. راه كنعرف شكون اللي متكي هاد الناموس ديالو، كانت جابتو لواحد البنت cadeau في l'anniversaire ديالو. مازال صراحة خصو بزاف د الحوايج، ما بغيتش نعيق على انه وليد صغير خصني ندير له هادي خصني هذا، بالعكس البنات l'âge ديالو شوية غادي يزيد واحد 3 سنين ان شاء الله ولا 4 سنين، يعني ما بقاش يحتاج les jouets بزاف د الحوايج ما غاديش يحتاجو. اضطريت ندير له داكشي الكبير، couvre-lit ماشي مشكل، ما معيقش بزاف. هذا ليزار اللي كيجينا باقا ما خديتوش ليه، ان شاء الله غادي ناخذ له. مازال خاصو، قلت لكم باقي خاصو بزاف د الحوايج، وان شاء الله نهار غنزيدو ديكورات وغادي نزيدو التغيير غادي نبارطاجيه معاكم ان شاء الله. هنا درت له ال coiffeuse، درنا له البنات هاد اليدين هادو، حيت راه شفتوني في الفيديو كنت بغيت نجلس نصايبو وما تصايبش ليا. حطينا له هنايا المصحف، قريعه ديالو ديال الماء والكاس ديالو اللي كان صايب. كنت مصوره معكم بزاف الفيديوهات زوينين في الصيف ما مسحتهم. هنا التصويره ديالو البنات، وهنايا بطبيعة الحال داير الكتوبه وداك الشيء ديالو. الناموسيه هانتوما البنات كيفاش جات، وسهلة ماشي شي حاجة اللي ثقيلة، هانتوما غزاله البنات. هنايا بالضبط غيجي ان شاء الله البيرو ديالو، هنا غيجي ان شاء الله البيرو ديالو، هنايا يجي الكرسي، تجي يعني شي طاجيره فانني نصور. هنايا درت له هذا ال rideau هذا كيف ما كتشوفوا، درت له هذا ال rideau هذا بحال هكا جا زويون. كنت غناخذ له rideau، ما عرفتش شنو ناخذ له، لقيت ديكورات بزاف، بقيت نقول واش بيت نعاس ولا صاله ولا هذا. غادي ناخذ له ان شاء الله rideau، غناخذ له يمكن موبرا في الزرق، هادشي اللي قال لي راسي. قولوا لي نتوما شنو ندير له، واش ندير له ال gris، ندير له الباج، والله ما عرفت البنات، ولا نخلي ليه هذا، ما عرفتش. راه صبغنا له، صبغنا هادشي les cadres، الدار كاملة رديتها بيضاء، كلشي رديتو هكا، يعني البيبان كاملين اللي عندي في الدار كلشي رديتو صبغتو هكا. من صبغت ديال عمر كلشي صبغتو هكا. حتى البنات شنو نقول لكم، هذيك الخطر عرفتي مبغاش يتصرف ليه. صافي كيف ما شفتوا، وها هو ال tapis. ها نتوما البنات، هذا هو ال tapis اللي خديت له. هذا جا من جهة الماريو ديالو حتى الدخلة ديال الباب، يعني هنا ما درتش له tapis وهي ما درتش له tapis. قلت حتى ناخذ décoration وناخذ داكشي اللي خصو، وديك الساعة عاد نشوف، يعني نشوف واش نزيدو ولا ما نزيدوش. يعني في الرباط وداكشي كان فيها clé wifi، وراه هو اللي هرسو. حتى هي كدير الويفي، كان فيها واحد ال clé كنديرو كتخدم wifi، mais حاليا من الاحسن بلاش، حيت الويفي هو كيسطيح. صافي كنتمنى ان يكون عجبكم البيت ديال عمار، وقولوا لي كيف جاكم، وسمحوا لي الا طولت عليكم بزاف في la vidéo، mais حاولت ما امكن نختصر لكم. شكرا لكم بزاف، نشوفوا مرة اخرى ان شاء الله فيديو واحد اخر ان شاء الله. كنتمنى تقولوا لي الصراحة كيفاش جاكم. واش الذوق ديالنا واش زوين ولا ما زوينش. المهم البنات غير اللي بغيت نوصل لكم، حنا درنا اللي في جهتنا، هذا هو جهتنا، حيت صبغنا الدار بزاف د الحوايج. وقلنا تقولوا لي كيف جاكم البيت، وشنو شنو الحوايج اللي تبغوني نزيد فيه، شنو الحوايج اللي تبغوني نحيد فيه، وقولوا لي واش هذاك الشيء هو هذاك. شكرا لكم بزاف، كنحماق عليكم. سلامه، فيديو واحد اخر.